تعالوا نعمل النهاردة غدوة أرداحي من غير لحمة ولا فراخ ولا سمك، وتكون صديقة للميزانية وهو نريح الميزانية شوية. طاسة على النار هتسخنيها كويس، تحطي فيها معلقة كبيرة من الزبدة أو السمنة البلدي ومعلقتين كبار من الزيت. أول ما يسخنوا كده هتنزلي عليهم بأربع فلفلات خضر صغيرين كده، تكون الفلفل الرومي بارد، وأربع فصوص من الثوم تشوحيهم لغاية ما ياخدوا اللون اللي انتي شايفاه ده. بعد كده هتشيليهم وتنشيليهم كده من الزبده والزيت، وتشيلي الزبده والزيت دول على جنب، بس تشيليهم من على البوتاجاز لان انا هستخدمهم تاني ومش عايزاهم يتحرقوا. في كبه صغيره هتضربي الفلفل والثوم مع بعض، ولو حابه ان الاكله تبقى سبايسي ومفيش ولاد صغيرين هياكلوا منها، ممكن تحطي قرن فلفل شطه وتشوحيه مع الكلام ده في الاول اصلا. انا ضفت هنا زيت كمان مع الفلفل والثوم، وهضربهم بقى لغايه عشان بس تمشي معايا الكبه لغايه ما يتفرموا تماما ويبقى ملهمش شخصيه زي ما انتم شايفين كده. هجيب 5 بيضات مسلوقين، بعد ما سلقتهم سبتهم يبردوا تماما وقشرتهم علشان يتبشروا معايا. لو هو سخن الصفار هيعجن معاكي ومش هينزل مبشور زي ما انتي شايفه كده. اول ما ابشر ال5 بيضات زي ما انتم شايفين كده، هحطهم في طبق واشيلهم على جنب، وفي نفس الزيت والزبده اللي انا عملت فيهم الثوم والفلفل الاخضر هنزل ببصلايه كبيره مفرومه ناعم وتكون سخنه زي ما انت شايفه كده، واشوحها واحط فصين حبهان وورقتين من اللوري. هنا بقى عايزه اقول لكم الريحه وهم وبجد، يعني بتوديكي لحته تانية، لان اصلا الزبده متطعمه بالثوم والفلفل مع الحبهان مع ورق اللوري والبصل، كل ده بيعمل جو تاني خالص. هنزل بقى بالبيض المسلوق اللي انا بشرته على البصل، اول ما ريحته تطلع كده واحس انه بدا يدخل في السوا هنزل بالبيض المبشور واحط عليه الخليط بتاع الثوم والفلفل الاخضر اللي انا عملته. هقلبهم مع بعض. هتحسي كده ايه ان بدات ريحه تاني تضاف، كل شويه نكهه بتضاف كده. ابتدي بقى اضيف البهارات بتاعتي، معلقه صغيره من كل اللي انا هقوله ده: ملح، فلفل اسود، كزبره ناشفه، وكمون، وكركم. الحاجه الوحيده اللي هحط منها معلقه كبيره هي البابريكا، بتفرق جدا في الطعم وبتفرق كمان في لون الوصفه. هقلبها لغايه ما احس ان هما خدوا كلهم من ميه بعض كده، وبعد كده هضيف ميه عاديه خالص من الحنفيه، مش لازم تكون مغليه، بس بضيفها بالتدريج لغايه ما اوصل للقوام اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده. يعني انتوا هتشوفوني حتى بحط الميه حبه حبه، انا مش عارفه المطلوب مني قد ايه، لا هو بالمنظر كده. اول ما تلاقوا خلاص المنظر ده قدامكم، خلاص احنا كده تمام. هتحطي معلقه من معجون الطماطم وتقلبيها وتسيبيها بقى تبقبق شويه كده، وتضيفي كمان معلقه كبيره من الهوت صوص. احنا ما حطيناش شطه ولا اي حاجه، بس دي بتفرق وما بتبقاش حراقه قوي على الولاد. في الاخر خالص رحت حطيت مع مكعب من الزبده وكزبره خضراء قطعتها صغير خالص وشلتها بقى من على النار. هتقدميها، في ناس بتحط مكعب الزبده اللي انا حطيته في الطاسه ده على الوش في الطبق، وفي ناس بتحطه في الطاسه عادي جدا براحتك. رشه زيت زيتون من على الوش، رشه كزبره خضراء مع طبق رز ابيض او عيش بلدي. عايزه اقول لكم احلى غدوه، قد ايه مشبعه، قد ايه طعمه، وفيها بروتين اهو، والدنيا تمام الحمد لله. ده فضل ونعمه من ربنا سبحانه وتعالى. بالعيش البلدي الحلو بقى، وكلوا احلى طاسه بيض. الف هنا وشفا عليكم.